السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة جديدة، وغرزتي النهاردة هي شكل من أشكال غرزة زجزاج الجيراني. شكل جديد لكن مميز وجميل في نفس الوقت، وأتمنى رب يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو فضلا ليس أمرا تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. غرزتنا النهارده عدد سلاسل البدايه، بنبتدي بمضاعفات رقم 18، يعني بضاعف 18 18 18 وفي النهايه بزود 7 سلاسل. بستخدم فيها مجموعه من الالوان، بستخدم خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. تقدري تستخدمي اي نوع خيط طبعا وحجم الابره المناسب ليه. نقدر نعمل ايه من غرزتنا النهارده؟ بتكون مميزه جدا لو عملتي منها مفرش سرير. هي تحفه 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 في مفرش سرير، وممكن تكوني منها كمان بطانيه بيبي، وممكن تكوني منها جاكيت او كارديجان، وممكن نعمل منها حاجات كتير جدا زي ما احنا حابين. بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه ببتدي اسيب مسافه من الخيط، الف الخيط حلقه على الهواء، بدخل داخل الحلقه، الف الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في العقده البدايه. هبتدي اكون مجموعه من السلاسل من مضاعفات رقم 18. بيكون عندي على الابره حلقه. بسم الله الرحمن الرحيم. الف الخيط واخرج منها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. هرجع تاني واكرر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. بعد ما ضاعفنا 18 مرتين هبتدي في النهاية خالص مرة واحدة بزود 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7. في بداية شغلنا أول حاجة ببتدي أعملها بلف الخيط على الإبرة، ببتدي أشتغل بغرزة العمود بلفة. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى حلقتين. هسيب من السلاسل 1 2 3 4 5 6، وفي رقم 7 بدخل في الحلقة الخلفية، أسحب الخيط وأخرج. معايا على الإبرة 3 حلقات، بلف الخيط وأخرج من حلقتين، اتبقوا معايا حلقتين هلف الخيط وأخرج منهم بالشكل ده. أرجع في نفس الفراغ هشتغل كمان 2 عمود بلف، 2 ورقم 3 في نفس الفراغ. الفراغ اللي جاي بلف الخيط على الإبرة وبعد 1 2، وفي رقم 3 بدخل اشتغل 3 عمود، 1 2 3. لتالت مرة بلف الخيط على الإبرة وبعد 1 2، وفي رقم 3 بدخل اشتغل 3 عمود، 1 2 3. كده كونا 1 2 3 غرز جيراني زي ما احنا شايفين. المرة الجاية هلف الخيط على الإبرة وهعد 1 2 3 4 5، وفي رقم 6 بدخل أكون 3 عمود، 1 2 3. كده ابتديت شكل الزجزاج زي ما احنا شايفين. هلف الخيط على الإبرة وبعد 1 2 واكون 3 عمود، 1 2 3. كده كونا مرتين. هلف الخيط على الإبرة 1 2، وفي رقم 3 هبتدي بقى دلوقتي اشتغل 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود في نفس الفراغ، 2 3 1 2 سلسلة، وفي نفس الفراغ هو 3 عمود، 1 2 3. الشكل ده زي ما احنا شايفين. اخدنا زاوية جاية لتحت وزاوية شكل الهرم ايه، يعني مرة شكل ال7 ومرة شكل ال8 بالشكل دوت. ارجع تاني الف الخيط على الابرة بعد 1 2، وفي رقم 3 3 عمود، 1 2 3. الف الخيط على الابرة بعد 1 2 واشتغل 3 عمود، 1 2 3. كده كونا. بصوا يا بنات، هنا انا عندي 1 2 3 تمام، وهنا 1 2 ورقم 3 اللي هي كانت جزء من الزاوية اللي هي ايه عندي في المنتصف. هنا بردك 1 2 3، بس اول واحدة فيهم كانت جزء من الزاوية.
تمام. هلف الخيط على الابره، يعني احنا كده 1 2 3. بعد كده هعد من تحت 1 2 3 4 5، وفي رقم 6 هروح اشتغل 3 عمود. 1 2 3، الف الخيط على الابره وبعد 1 2، وفي رقم 3 3 عمود. 1 2 عفوا 3. الفراغ الاخير هلف الخيط على الابره بعد 1 2، وفي رقم 3 بشتغل زاويه، يعني بشتغل 3 عمود. 1 2 3، وهاخد سلسلتين 1 2، وبعد كده في نفس الفراغ بشتغل 3 عمود. 1 2 3، وفي رقم 3 هبتدي اغير اللون. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده بقى حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معانا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بنفس اللون، وابتدي اجيب اللون الجديد بالشكل ده اهو. هقفل عقدة بداية واسحب الحلقة دي من تحت الحلقتين موجودين عندي على الابرة. هبتدي بقى اكون 7 سلسلة. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7، والف شغلي الناحية التانية. في السطر التاني احنا ما بنشتغلش على سلاسل ولا اعمدة، بشتغل على الفراغات. تمام يا بنات؟ يعني في كل فراغ ببتدي اشتغل ايه غرزتي. قبل بس ما نبتدي نشتغل عايزين نشوف شكل غرزتنا كده. تكون معانا زي ما احنا شايفين شكل الزجزاج. وبنبتدي السطر بتاعنا بعد ما كونا 7 سلسلة، بلف شغل الناحية التانية. الخيط الابيض بسيبه في الاتجاه ده، لان ايه، لما بحب اغير اللون بتاني رايحة جاية، يعني رايحة بلون راجعة بلون، رايحة بلون راجعة بلون، فبرجع لنفس المكان. طيب هتسألوني امتى نغير الالوان؟ ممكن تغيريها كل سطر، يعني كل سطر بلون. ممكن تغيريها كل سطرين، تشتغلي سطرين بلون وبعد كده تغيري اللون اللي بعده. ممكن تشتغلي 3 سطور بلون وترجعي تغيري اللون اللي بعده، وهكذا، يعني زي ما انتوا حابين. هلف الخيط على الابره وفوق السلسلتين هبتدي اشتغل 3 عمود بلفه. 1 2 3، الف الخيط على الابره، هروح للفراغ اللي بعده اللي ما بين غرزتين الجيراني واشتغل 3 عمود كده. 1 عفوا 2 3، الفراغ اللي جاي كمان 3 عمود. 1 بقى كده كونا 3 مجموعات جيراني. 2 3. المكان اللي جاي هنبص نلاقيه هو الزاويه اللي تحت، ماليش علاقه بيها خالص، بسيب بقى 3 اعمده دول والفراغ ده والثلاث اعمده دول، وابتدي هنا اشتغل في الفراغ اللي بعدهم 3 عمود بلف. انا هنا كده بردك مشيت على نفس الشكل. 1 2 3 كده. 1 2 3 مرات. هنا 1 اللي جايه دي هتكون رقم 2، بشتغل فيها 3 عمود. 1 2 3. هنا بقى هتقابلني الزاويه هكون فيها 3 فراغ، يعني كده 1 2، وفي الزاويه بنكون 3 فراغ. بشتغل بقى فوق السلسلتين دول 3 عمود 2 سلسله 3 عمود بلفه في نفس الفراغ. 1 2 3، سلسلتين 1 2، كمان مره في نفس الفراغ. 1 2 3. تاني برجع اكرر 3 عمود 3 عمود. كده ده كمل معايا ال3 مجموعات. هلف الخيط على الابره وبنسيب بقى الزاويه اللي تحت دي، وبروح يعني الفراغ ده مش هشتغل فيه، هروح بقى للفراغ اللي بعده ابتدي اكون 3 عمود. 1 2 3. شكل غرزتنا طبعا المطلوب او المقصود شرحه النهارده هو طبعا الباترون جديد. انا عارفه ان احنا شرحنا زجزاج الجيراني قبل كده بس مش بالباترون دوت، بباترون تاني. السطر اللي جاي هو اللي هيوضح لي بقى الفكره او الشكل الجديد من غرزتنا النهارده ان شاء الله. هروح هنا 3 عمود. بسم الله. 1
كده كونا كام؟ 1 2. هنا بقى عندي هنا في النهاية ببتدي اكون زي ما كونت السطر اللي فات في النهاية، اكون فوق السلسلتين اللي في الاخر هنا 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود بلفة، 1 2 3. وهو سطر واحد بس اللي بنكرره يا بنات. السطر رقم 2 مش هقول رقم 1 لان رقم 1 بيكون بدايته سلاسل وكده، فهيكون بالنسبة لكم مش هعتبره هو بداية التكرار، هعتبر بداية التكرار من السطر رقم 2. كده 3 عمود، 1 2 سلسلة في نفس الفراغ، 1 2 3. بخرج من حلقتين بس وابتدي اجيب اللون الجديد المختلف. نقفل عقدة بداية ونسحب الحلقة الجديدة من عندي، من الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة. ارجع اكرر 7 سلسلة، بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7، والف شغلي الناحية التانية بالشكل ده. هبتدي فوق الفراغ الاول اللي هو عند السلسلتين هنا اشتغل 3 عمود، 1 2 3. طيب ركزوا معايا بقى بداية من الفراغ اللي جاي. الفراغ اللي جاي دوت المفروض ان انا بشتغل هنا يا بنات، هشتغل غرزتين هنا وغرزة منهم هكون فوق العمود اللي في المنتصف تحت، تمام؟ يعني هشتغل اول عمود فوق السلسلة اللي هنا دي، مش سلسلة عامة، هي فوق الفراغ اللي هنا دوت على طول كده عمود. تاني عمود اللي هو في المنتصف فوق العمود اللي في المنتصف هلف الخيط على الابرة وهنزل لتحت هنا، شايفين حرف الفي للعمود اللي تحت؟ هدخل اسحب الخيط واخرج بالشكل ده اهو، واشد خيطي لغايه نفس المكان اللي انا واقفه فيه، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. العمود رقم 3 بيكون فوق زي ما احنا شايفين عند الفراغ هو 3 بالشكل ده. بتشبه شويه لغرزه قدم الطائر، بس طبعا مع اختلاف ان هي دي غرزه جيراني. هروح بقى في نفس الفراغ اللي جاي كمان هكرر بنفس الطريقه، بدخل اشتغل عمود فوق الفراغ اللي فوق وانزل العمود التاني عند العمود رقم، يعني انا عندي واحد هنا وواحد هنا في العمود في المنتصف تحت حرف الفي عادي كأني بشتغل غرزة عادية، اشتغل العمود ايه الساقط، والعمود التالت بيكون فوق عند الفراغ. تمام يا بنات؟ هنا دلوقتي هلف الخيط على الابره، المكان ده طبعا ما بنشتغلش فيه، ده الزاويه، بسيب ال3 عمود والفراغ وال3 عمود واروح هنا ابتدي اشتغل بنفس الطريقه. 1 عمود، العمود الاول فين يا بنات؟ العمود الاول بيكون فوق عند الفراغ، العمود التاني في العمود المنتصف من تحت. 2 التالت برفع تاني اشتغل عند الفراغ، تالت عمود، بكرر بنفس الطريقة، عمود فوق الفراغ اللي فوق، عمود على العمود اللي في المنتصف تحت هنا اهو، عمود فوق تاني عند الفراغ ما بين الغرزتين بالشكل ده. بصوا يبتدي بقى غرزتنا تاخد الشكل بتاعنا. طيب السطر اللي جاي هنكرر بنفس الطريقة، بس الشغل هيبقى نازل على ايه؟ على السطر اللي باللون اللي هو البنفسجي الفاتح دوت. مع تداخل الالوان بقى يا بنات عاوزه اقول لكم بيكون تحفه تحفه تحفه. وغرزه تقدري تعملي بيها مفرش سرير قطعه واحده. البنات طبعا كتير من البنات اليومين دول بيطلبوا مني نشرح غرز تنفع طبعا مفرش سرير بس قطعه واحده، مش حابين المربعات علشان خاطر هم بيتضايقوا من طرق التشبيك، ان هم مش بيعرفوا يشبكوا باستخدام غرزه ابره الكروشيه. 1 2 3 سلسلتين، 1 2 1 2 3 بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. اعتقد بقى شكل الغرزة بتاعنا بدأ يوضح ويبان. بنكمل بنفس الطريقة زي ما احنا ماشيين كده. خلصنا الزاوية، هاجي هنا بكرر بنفس الطريقة، عمود من فوق الفراغ والعمود التاني فوق العمود اللي في المنتصف تحت، عمود ساقط، ارجع تاني فوق الفراغ اللي فوق اهو بشتغل عمود، وهكذا. بكرر السطر اللي فات طبعا رقم 2 بس مع اختلاف العمود الساقط على السطر اللي هو بيكون قبله زي ما احنا شايفين.
في كل مجموعة يا بنات بصوا بيكون عندي غرزتين هما اللي ساقطين كده، يعني 2 غرزة جراني كده، هنا مرتين هنا مرتين هنا مرتين. هبتدي بعد كده اروح بقى للمكان اللي بعده، لان دي زاوية ساقطة، الزاوية اللي تحت دي مشتغلتش في الفراغ ده. ده عمود، العمود التاني تحت هنا، عمود من فوق تاني، وبكرر عمود من فوق، عمود في العمود اللي في منتصف تحت، عمود فوق تاني في نفس الفراغ اللي فوق، وارجع تاني بقى هنا عندي على المكان اللي فيه السلاسل، بكون زاوية جديدة مكونة من 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود بلفة، 2 3 كمان 1 2 تالت عمود، بغير فيه اللون، بسيب حلقتين عندي على الابرة، اما ان انا اسحب بقى اللون الابيض تاني من نفس المكان اللي انا فيه دوت، او ان انا ابتدي اضيف لون جديد لو هبتدي اضيف لون جديد. جبت الوان تانية، احنا كده جبت النبيتي يمشي مع الموف، وبعد كده نضيف الجنزاري دوت اهو، بيكون الميكس دوت من الالوان حلو جدا وجميل، وخصوصا في بطانية هتكون في منتهى الجمال. تداخل الالوان هيدينا ايه مزيج حلو جدا. هسحب بقى الحلقة الجديدة من الحلقتين اللي عندي، بكرر 1 2 3 4 5 6 7 والف شغلي الناحية التانية. هبتدي اكون هنا 3 عمود، 1 2 3، وشغلي خلاص بقى بيعتبر بعد كده كله تكرار للسطر رقم 2. هروح للفراغ اللي جاي هنا بردك بعمل بطريقة الغرزة الساقطة. اول غرزة بتكون فوق عند الفراغ، تاني غرزة هتكون في السطر اللي قبله في العمود اللي في المنتصف، نرجع تاني تالت غرزة بتكون فوق عند الفراغ نفسه. بصوا بقى يا بنات لما نبص هنلاقي ايه تداخل، اللون ده لما دخل واللون ده لما دخل تحت عند اللون اللي اسفل منه، بتدينا شكل حلو جدا. كل ما هتشتغلي طبعا سطور اكتر تديكي شكل مميز جدا ورائع. عمود من فوق، عمود في العمود اللي في منتصف تحت، نرجع تاني عمود في الفراغ اللي فوق تاني. مكان الزاوية عندي هنا اهو، بسيب ال3 اعمدة والفراغ و3 اعمدة، واروح بقى ايه اكرر نفس الطريقة بتاعتي. 1 عمود فوق، عمود في المنتصف البقرة هتقع من على الترابيزة، عمود من فوق، وخلاص بالشكل دوت ببتدي بقى اكرر السطور زي ما احنا شايفين. بتكون ده شكل غرزتنا، فيها تداخل جميل جدا. تخيلوا بقى كمان لما يدخل معانا الشكل الجنزاري هيكون شكلها ايه. في كل سطر بقى بتزودي لون وكده، وترجعي بقى تكرري نفس الالوان اللي انت بتشتغلي بيها. مش هطول عليكم، دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، غرزة الزجزاج بشكل جديد، زجزاج الجيراني بشكل جديد، اللي هي طبعا غرزة قدم الطائر بس بشكل غرزة الزجزاج الجيراني. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.